خد كمان دول بيعهم. انا جعان. خد كمان سندوتش الفول بتاعك. يا انا زهقت اكلهم فول فول. هجيب لك بكره اللي انت عايزه ان شاء الله. كلهم بكره بكره وبكره ده ما بيجيش. ان شاء الله هيجي بس انت سيبها على ربنا. يا ريتني ما كنت ابنك ما كنتش اكل الاكل ده، انا البس اللبس ده ولا اعيش العيشه دي. يا ابن احمد ربنا ما تتبطرش على النعمه، غيرنا مش لاقيها. انت عارف يا حازم يا حبيبي، لو نجحت السنه دي ان شاء الله ماما هتفرح بيك قوي. طب انت عارف كمان انك لما بتزعل وبتكشر كده ماما الله يرحمها بتزعل اكتر منك؟ ايوه يا حبيبي، ايوه بجد يا حبيبي. انت عارف ان الميت دايما بيحس بالناس اللي بيحبهم؟ انا عارف قد ايه انت كنت مرتبط بماما قوي، بس مش معنى كده يا حبيبي انك كل سنه في الذكرى السنويه بتاعتها تزعل وتكشر كده. ماما في مكان احسن من اللي احنا فيه بكتير. تعالى قوم قوم يا حبيبي، يلا يلا يا حبيبي قوم. طب انت عارف كمان انك لما بتزعل وتكشر كده